السلام عليكم ورحمة الله. أول مرة غادي نبان في هاد القناة هادي. المهم القناة كانت ناعسة، بغينا نفيقوها وغادي نبدلو ليها المحتوى. donc مرحبا بكم معنا في عالم الصناعة والمعلومات. alors انا غنوريكم واحد الصالون بغيت ن partager في هاد القناة، واللي بغى يشوف المعلومات والتفاصيل ديال هاد الصالون غادي نحط ليه le lien في صندوق الوصف، ولا غتبان لك واحد العلامة هنا ولا هنايا، الا بغيتي ت cliquer عليها غادي تحولك لقناه اخرى باش تشوف التفاصيل ديال هذا الفيديو ديال هذا الصالون اللي هو فيه جوج الاجزاء. تفرج معنا، اللهم بارك. هذا هو الصالون ديالنا، هذا الخشب ديال ال chêne ب la teinte noyer foncé. قرب ليكم النقشة، فين النقشة؟ هاد الصندوق هذا اللي هو جوج لاش بلاطي ديال الشام سوندي، شي حاجة ناضيه، الطويبله ديالهم الله يبارك، النقيشات تا همايا نفس الموديل اللي في سدادر. الصندري هاد الطليمطات هادو راه باقيين فيهم الميكا، حيت الموالين هاد الدار هادي هما من الجالية المغربية اللي بفرنسا، donc خلينا هادشي هكا حتى يجيو باش يلقاو شغلهم نقي، مبغيناش نحيدو ليه الميكا. coin فرماجة décoratif بال rangement شوية تصغير. المهم voilà اللهم بارك. rideau الله بياش. bardage جا في هاد اللون هذا بحال ال bleu marine، tableau ديال TV بيض وال meuble TV ب les portes حتى هما يا touche لاش، les pompes ديالهم. les prises voilà. هذا هو الصالون ديالنا، وهذا حنا كملناه ناضي فاضي، الله يسخر. المهم نتمنى يعجبك هادشي. كما قلت لك راه كاينه قناة اخرى اللي شبعانه فيديوهات فيما يخص هادشي ديال النجاره والصالونات والكوزينات الى ما لا ذلك، وغنيه بالمعلومات. نتمنى انكم تشوفوها وما تنساوش الدعم. بشي j'aime الى عجبك هادشي، abonner، اشترك في القناة. شكرا. هنا السلام عليكم.